هاد لو دوكيمون هذا سي ان دوكيمون بور ديال واحد الامتحان ديال البرودكسيون. غادي نشوفو لي كيستيون. ديسان ديفينيسيون يعني لا بيس ا ايتوديي. ها هي سي اون رو دونتي، اون رو دونتي ا دونتور دروات. Alors brut يتيري diamètre 35 هذا الديمونسيون ديال البروت. وملي تشوفو هاد القضيه ديال البروت يتيري هذا سي ان بروسيدي يكونسيرن لي بيس سيلندريك. البروسيدي سميتو لي تيراج، يعني سا كونسيرن ا ريدوير لي ديامتر دي بيس سيلندريك اللي كد. دونك سي ان بروسيدي. هذه لا ماتير ديالو 35 ان اي سي ار ام او 6. هادو يعني لي ديمونسيون ديالو، هادو لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك. وهذا لافون بروجي يعني لي فاز ديال لا بيس. دائما كنبداو في لافون بروجي، دائما كنبداو ديال لو ديبي دو بروت، يعني لا بيس لي ديمونسيون بروت. ها هي كونترول لو بروت ديامتر 35 و لا لونغور 21 قبل لي زيناج ديالها. وكنساليو كنديرو توت لي بروسيدي، توت لي فاز. وهنا كاين ميترولوجي كونترول فينال. شوفوا لي كيستيون اللي مطروحين هنا. يعني اول سؤال كاين بارتي ايتود دو فابريكاسيون هيبوثيز. Le dessin du document 1.4 représente une roue dentée dans sa matière 35 NICL M06. Le processus ديجينا شفناه. الترافاي دوموندي اول حاجه دائما تشوف توجور كيعطيو الشرح في الباك ولا اي في امتحان، كيعطيو الشرح ديال لي سبيسيفيكاسيون ديال لا ديزينياسيون دي ماتيريو ولي سبيسيفيكاسيون جيومتريك ولا هذا ديال ريغوزيتي. نشرحو هذا 35 ان اي. هاد لو تيب ديال ديزينياسيون بلا ما سي سام سي ان اسي فابلومون اليي. دونك سي ان اسي فابلومون اليي. غادي نكتبو هنايا، نكتبو اسي faiblement allié. Acier faiblement allié فيه لو بروميي شيفر. هاد البروميي شيفر تنقسمو على 100 كيعطينا 0.35% ديال الكربون. اما هاد لي ماتيريو اللي فيه كنعيطو لهم لي زيليمون داديسيون، لي زيليمون داديسيون. هاد لو شيفر اللي كيتعطى دايما البروميي ماتيريو، يعني الان اي، يعني النيكل. وهاد لو شيفر هذا، هاد النيكل هذا الكوفيسيون ديالو هو 4. نقسمو 6 على 4 غتعطينا 1.5% ديال النيكل. دونك لو بروميي شيفر يكونسير لو بروميي ماتيريو. لي زوتر ما عندهمش. الا ما عندهمش كنديرو فابل بورسونتاج faible pourcentage de chrome، يعني الكروم ما عندوش هو، اي ديال المونيبدان، يعني دو مونيبدان. مونيبدان البروميي شي نقسمو على 100 البورسونتاج ديال الكربون. هادو سون دي زيليمون داديسيون. لو بروميي شيف يكونسير لو بروميي ماتيريو. الاخرين الا عندهم نشوفو الكوفيسيون ديالهم نقسمو عليه، الا ما عندهمش كنديرو فابل. وهاد لاسي فابلمون اليي، هاد لي زيليمون داديسيون اللي كيتزادو هنايا النسبه المئويه ديالهم ما كتعداش 5%. كتعداش ما كتعداش 5% بور لاسي فابلمون اليي. باغ كونط لاسي فورتومون اليي المينيموم هو 5%. دوزيام ديفينير لا ديزينياسيون سويفونت ار ا. هاد لو سامبول هذا، هاد لو سامبول، هاد لو سامبول هذا سي ان سامبول de régosité. ريغوزيتي يعني ديال ليطا سيرفاس. يعني كيفاش دايره ليطا دو سيرفاس. هاد الار ا هذا سي ايكار موين اريثميتيك.
وهذيك لا فالور 3.2 هذيك 3.2 سي اون ميكرون. دونك لونيتي ديالها سي اون ميكرون. الا عطاولكم في الامتحان مثلا في الامتحان قالوا لكم شنو هو لي موين دو كونترول ديال لا ريغوزيتي، كاينين جوج الاولى سي يعني العاديه، ce sont des plaquettes كنكومباريو ولا ترتيفاس مع دي بلاكيت دي ريغو تيست. لي بلاكيت تنعيط لهم دي ريغو تيست. الطريقه ديال سي فيزو تاكتيل. شنو هي فيزو تاكتيل؟ فيزو تاكتيل يعني كنقيسو لا سيرفاس وكنشوفو حنا بالعين وكنكومباريو مع لي بلاكيت باش كنعرفو لا فالور ديال الار ا. الطريقه الثانيه اللي هي اللي كتستعمل هي هما كنستعملو دي زاباري الكترونيك. واحد لاباري الكترونيك عندها ان بالبور اللي كيدوز عندها ان بالبور اللي كيدوز فوق لا سيرفاس بحال هكا. هادوك سميتهم دي ريغوزيمتر. سي ان اباري الكترونيك ا بالبور. نشرحو هاد دائما حتى هي كتعطى في الامتحان ديزينياسيون لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك دي 3. هذا سي ان ديامتر بيربونديكولاريتي. هذه سي لا توليرونس ملي كنشوفو هاد يعني الديفو كاين فلاكس. ملي كنشوفو هاد فيه هذا يعني دائما سي ان ديفو، سي لي ديفو ديال ليتي تيكون فلاكس. هادي سيرفاس دو ريفيرونس. دائما لا سيرفاس الاولانيه كنعيطو لا سيرفاس توليرونسيه اللي فيها الديفو، ولا سيرفاس الاخرانيه سو سون دي سيرفاس دو ريفيرونس. ما كتبدلش هاد الطريقه. دائما سيرفاس توليرونسي السيمبول ديال السبيسيفيكاسيون لا فالور ديال ليتي و سيرفاس دو ريفيرونس ما كيتبدلوش، دائما يبقاو هكا. يعني سي ان سيستيم يعني معروف به. نشرحو هاد السبيسيفيكاسيون جيومتريك ديال هادي لان هادي هي اللي كونسيرن هنا اللي فيها الديفو. لاكس بما ان سي ان ديامتر، دونك لاكس دو ديامتر دي 3 doit être contenu dans une zone cylindrique. قلتها لكم دونك الديفو تيكون في لا زون cylindrique. زون cylindrique de يعني de diamètre 0,1 et اللي كنزيدو هادي et perpendiculaire à la surface de référence F1. نجيو لهاد السؤال اللي تقريبا شي دي فوا تيتعطى حتى هو. هنا عندنا لي ديمونسيون ديال لا بيس، هنا لي زانسترومون اللي غادي نستعملو. ها راه نشوفو هاد 12 اش 7 ها هو هاد الديامتر هذا. دونك هذا سي اون كوتاسيون نورماليزي، ماشي الاخرى ديك ديال دونك سي نورماليزي عندها ان اش 7. دونك سي ان اجستمون اللي افيك ان اش 7 اللي معروف. الوغ باش تنكونترولي لي زاليزاج بصفه عامه ملي تيكونوا عندهم هاد لي تيب ديال هذا اون لي كونترول بار دو موين. جوج ديال الطرق باش نكونترولي لي زاليزاج افيك هاد النوع هذا. يا اما كنديرو ان ميكرومتر دانتيريور و كنستعملو هادي اللي كتستعمل بزاف سي رابيد، هما لي طومبون ليس دوبل. هذا سي ان طومبون اللي كنديرو في لاليزاج اللي فيه جوج ديال لي كوتي، لو كوتي اونتر اي لو كوتي نونتر با. دونك طومبون ليس دوبل. هذا محسوب على لا ميزور، يعني بلي كيما ديك لو كوتي اونتر اي لو كوتي نونتر با، يعني بار اتريبيو كنعيطو لهم بار اتريبيو. شفنا هاد 12 اش 7 اللي هو لاليزاج نشوفو 13.8 ها هي من هنايا حتى لهنا.
يعني داخل في لا ريونيون هادي ليتي ديالها سي اون ديزان لي ديزان. هنا ممكن نستعملو كاليبر كوليس كاليبر نستعملو الكاليبر كوليس لي نوفو. انا جو بريفير نستعمل الكاليبر كوليس يعني اللي فيهم الفيرني 1/50. شوفوا لا كوت كات، لا كوت كات هاي، لا كوت كات هي ليبيسور ديال الاخر، هي فيها بلوس 0.1 0 انتيريور. هادي حتى هي نفس الشيء، ممكن نستعملو هاد الكاليبر اكوليس هذا. شوفوا 17 يعني فيها بلوس او موان 0.2. سي اون كوت، سي اون ديمونسيون اكستيريور. حتى هي الكاليبر كوليس. ونديرو الفيرنيي، دائما انا جو بريفير هاد لو فيرنيي 1/50 1/50 1/0 يعني ما بين البريسيزيون ديالو كتكون 0.0 جوج. هادو اون سو كي كونسيرن لي ديمونسيون. ولكن بحال تما الا عطاوكم في الامتحان بحال اللي قلت لكم قبيله شنو هما لي موان دو كونترول ديال الانديس دو ريغوزيتي، سوا دي ريغو تيست فيزو تاكتيل، سوا دي زاباراي الكترونيك يعني كنسميوهم دي ريغوزيمتر. نمشيو لهاد لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك اللي صغار فين كنهضروا عليهم. الموين دو كونترول ديال لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك بصفه عامه، perpendicularité, parallélisme, planité, يعني soit de forme, soit de position, soit d'orientation. الطريقه باش كنعبروهم على تري سامبل، هما كنستعملو دي مونتاج دو كونترول باش يعني ما يمكنش كنستعملو دي مونتاج دو كونترول. كاينه واحد الطريقه ثانيه ما كايناش في الليسي، وما نظنش كاين في الليسي ولا كاين في هذا. كنستعملو لي بروجيكتور دو بروفيل، دي بروجيكتور دو بروفيل. بروجيكتور دو بروفيل ما عرفتش سمعتو به. هذا يكونترول تو لي ديمونسيون، لي با ديال الفيلتاج، لي با ديال لي بينيون، لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك، حتى ميم لي سيمبول ديال ريغوزيتي. السؤال الخامس غنديرو لا ميز اون بوزيسيون ديال هاد لا بيس هادي، ونديرو لي زوتي دو كوب بور يوزيني هاد لا فاس هادي وهاد الشونفران وهاد الديامتر هذا، الديامتر هذا. اذا شنو غندير؟ غادي دائما لا سيرفاس دو ريفيرونس واخا ما هي معاوده هنايا، نعاود نديرها اون روج. كاين هاد الشونفران وكاين هاد الديامتر، لان هذه هي لا فاز اللي غادي نشوفوها. انا بالنسبه لا ميزون بوزيسيون، بما ان غادي نيزينيو وغادي نوصلو حتى لهنا، جو بريفير ندير هنايا ان ابي بلون، هنايا ندير 1 و 2 وندير هنايا 3، ندير لا دوزيام بارتي دو لا نورم 3، و 4 و 5 نديرهم هنايا، ونخليو واحد 2 ملم ولا 1 ملم باش لوتي لي يكمل الاخر ديالو. 4 و 5 والسيراج نديرو هنا، سيراج كونسونطريك. ها هو السيراج باش نكملو لي 6 دوغري دو ليبرتي. لي زوتي خصنا جوج ديال لي زوتي، واحد غيدير الشاليوطاج وواحد غيدير دريساج. واحد الشاليوطاج وواحد الدريساج ديال نديرو واحد غيدير لنا الدريساج والشونفران اون ميم طون، هو لوتي كودي ا 45 دوغري. لوتي الاول ديالنا هو هذا، لوتي الاول هذا غيدير لنا لو دريساج اي لو شونفران. ولوتي الثاني غندير لوتي كوتو، واخا يكون لوتي كاربير كاين دي زوتي. دونك فوالا دونك لي زوتي ها هما.
هاد لوتي هذا لو سونس دو ديبلاسمون ديالو ها هو. يعني غندير هنا الام اف و لو سونس دو ديبلاسمون ديال هذا لو سونس ديبلاسمون غندير هنا ام اف عاوتاني ديال لوتي كوتو. ندير لي كود دو فابريكاسيون. تنعرفوا لا كود دو فابريكاسيون كتكون ما بين لا سيرفاس دابوي و لا سيرفاس دو ريفيرونس. لا سيرفاس دابوي هي هادي و لا سيرفاس دو ريفيرونس هي هادي، وغندير لها بحال هكا. غندير دائما كنطلقوا من لا سيرفاس دابوي وندير لها يو بي، مثلا يو بي 1 يو بي 1 راه معطيه. و بور لي ديامات عاوتاني نفس الشيء، ننطلق من لاكس ديال ان بوان في لاكس ونجي لا سيرفاس دو ديال هنايا، هادي نسميها يو بي 2. دونك هادي هي انديكي الام اف. درنا الام اف الاول هذا تيمشي هكا ديال الدريساج، هذا ديال الدريساج وهذا ديال الشاريوطاج. لو موفمون دو كوب ديال لا بيس ها فين دايرينو، ها ام سي. الام سي معروفه يعني في التورناج. لو موفمون دو كوب تيكون عند لا بيس، و لو موفمون دافونس يكون عند لوتي. فريزاج سي لانفيرس، لو موفمون دو كوب تيكون عند لوتي، و لو موفمون الاخر تيكون عند لا بيس. سي لانفيرس ديال دونك شفنا هاد لا بروميير بارتي. باقي لا دوزيام بارتي اللي فيها نشوفوا باقي فيها عندنا لا دوزيام بارتي اللي فيها لي كالكول ديال ان في اف، لي فور دو كوب، لا بيسونس دو كوب، بيسونس ديال لا ماشين. غنشوفوها في لا بارتي الثانيه. فوالا، ميرسي.